من عمق التاريخ صنعت اسمها ومجدها كتب عليها الرحالة والأدباء قل لما مشيت أنا للغربة وعشت أنا تما عرفت ما رانيش من ديك الأمة نهار نموت في أرض بلادين الطرمة فوق قبري ديروا هلال ونجمة قلك في وسط الجزائر وردة مرشوقة يمزينها بلاد بلاد سيدي عبد الرحمن مفراقك راهو عقله ديما حيران يتزاير يا يميرة البلدان كانت مقصدا لأهل العلم من مشارقها إلى مغاربها الجزائر لؤلؤة البحر الأبيض المتوسط وقارة إفريقيا مما جعل عدة أمم استقرت من نوميديا فينيقيون يونان رومان الويندال البيزنطيون البربر عرب المسلمون هي تلك العروس الباهية بثوبها الأبيض تغزل بها أبناؤها وانبهر بسحرها زائروها تتابعون وثائقي الجزائر المحروسة في الأوقات التالية كونوا في الموعد